اليوم انا بتكريت والعصرونيه شوارع تكريت الحلوة. هاي اول عصرونيه بتكريت، صارفين تغليف عليها ب 2000 دينار. العصرونيه من مطعم كودو كودو. جبت فاهيتا دجاج، مثل ما تشوفون الافرع كلش حلوة وهادئه. هسه نذوقها بسم الله. بعدها حارة ورهيبه. هلو كابتن. حبيبي حبيبي، ما عبالك ناس تعرفني هنا. اللي لاحظته بهذا المجمع اللي هو مجمع الجوهرة السكني نسبة الخضار، يعني الحدائق كلش حلوة، اكو اشجار، اكو صوت عصافير. وهالمرة راح اختمها ويا عصير راني. ها شباب. هلا وعليكم السلام. يا عم عيب. هلا حبيبي. ابع شي وين رايح؟ نفتر كل محافظات البايسكل. هذا؟ لا عدة بايسكلات. دير بالكم سيارة وراكم.